Série ب 420 الف. Oui خلاص تما والله غير جبناها، ما حبيناش live ولا خاطر شريها خلاص ما كانش، فهمتي؟ الشيء اللي جبناه خلاص. فتح اعطي له sachet منها عمي، ها روح منها عمي، ها هيا بابا عزيزي، ها روح لم حوايجك حطهم في côté وخلي مع عمي دوك ريقل sachet، روح ريقل له الاخر من ثم، احكم عليها فتح من ثم. هاني مع ال live. بسم الله يا ربي. هذا هو الفنجان اللي جاو قدام 4 كرات ولا 5 خالية، 4 ولا 5؟ 4. الله يبارك. بسم الله. كاس الله يبارك، هاي 45. ما قلت لك شوف السيد واش عنده حوايج، احكم له حوايجه برك خويا. 25 pièces هذيك 25. بسم الله يا ربي العزيز، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. 45000 خاوتنا، 6 ب 45000 فنجان هذا خاوتنا راكم تعرفوه، رانا نجيبوا منه بقوة ويخلص. الله يبارك. بسم الله ما شاء الله، راه عاود توفر خاوتي، la quantité راهي كاينه 45000. بسم الله يا ربي العزيز. سامحيني شوفي خالتي. خاوتنا الطاجين خاوتنا راهو جا quantité، بسم الله ما شاء الله راهي كاينه quantité كبيرة. لا العزيز وحده معليش، طيش طيش فوق برك. الطاجين خاوتنا كسره ومطلوع، طاجين تاع الشركة كما تعرفوا خاوتنا. بسم الله ما شاء الله، الناس كامل داو وشكروه وقالوا لي يعطيك الصحة. شوفوا الله يبارك la finition تاعو وشوفوا الحجم تاعو، الله يبارك. بسم الله ما شاء الله، ها والله يبارك الطاجين كي داير روعه روعه روعه. 38 في خاوتنا، ال quantité راهي كاينه، والطاجين تاع 10 ثاني كاينه. فرغ لي طاجين تاع 10 فرغ. خاوتنا طاجين تاع 10000 خاوتي، هذا الطاجين تاع الحميس هذا ثاني رانا كل يوم نجيبو منه يخلص. المهم راه متوفر، quantité راه كاينه. اسمع فرغ كلش منها حمودي، دنك تشوف فرغها منها حتى لي خلاص، فرغ ما تخلي والو. يلا زوج واش نعطيك زوج اما واحد واحد، هزي واحد منها خالتي هكذا، ها واحد وها واحد من يدي نتوما خالي فاتح وكيسلك عليك هي خلاص. ها وراه خالي فاتح الحاجة ها قولي له الحاج، ها يعيطوا له الحاج الطويل هذاك، لا الاخرى ها وراه هذاك الطويل هذاك، روح روح يجوالو دوك يسلك عليك، روح الطويلة. روحي لامي ما روح. مرحبا بكم. عند تحطيم الاسعار للاواني المنزلية العلمه خاوتنا، كل يوم جديد كل يوم جديد خاوتي. la série هذه رانا جبناها الصباح خاوتنا وسربيناها، والله ما حبينا نديروا لها live خاطر صرات لنا البارح فوضى على جالها خاوتنا. هكذا الشيء اللي تبقى هذا وتبقى نهار الحد ان شاء الله راهي كاينه quantité كبيرة هكذا باه الناس ما تشقاش بك خاوتنا. هذه جبناها الصباح كما نقولوها وتهزت، كما نقولوها كما فرغناها كما تهزت هكذا. ال quantité راهي ما بقاتش خاوتي باه الناس ما تشقاش، ونهار الاحد ان شاء الله راهي كاينه منها la quantité هكذا. نهار الاحد ان شاء الله راهي كاينه منها ال quantité. هذه ال service 24 pièces هكذا خالي. مرحبا بكم السلام عليكم. فتحي عندها زوج طواجن واخرى عندها زوج طواجن، راهم جاو هكا. اعطيهم sachet الكبار.